البارحة العصر طلعت اتسوق ولفت انتباهي النسوان صارت عبارة عن خدود وبراطم. صراحة انا انصدمت، فاجت ببالي شغلة، قلت هسه اذا وحدة من ذني سوت لي سحر يم ام عباس وانسدحت بنصهن شلون راح اعرفها؟ زين اكو مسألة ثانية، الموظف بدائرة الجنسية شلون يفرق بيناتهن؟ اوف هاي السوالف. مثلا اذا واحد راد يخطب بنية وراد يسأل عليها، احتمال كبير اللي يسأل يمكن راح تشبك عليه ويشمر على غير وحده، مو لو مو. اني بس اريد اسأل هذني اللي يسوون هاي الخدود والبراطم كل عقل كان جاي زيد من جمال كان؟ هسه اذا وحده عندها فد يعني تشوه معقولة تسوي عملية تجميل، بس ما تلعبن بخلق رب العالمين ترى واقفة، مو صحيح؟ لو اني غلطان.